السلام شيرات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كاع لاباس. اليوم جيت جبت لكم فيديو متنوع تاع الحشيه شيرات، جبت لكم فيديو متنوع في كلش، في الحلو، في المالح، في المعين. تبعوني لاخر شيرات وما كومش رايحين تندموا، راكم حتدوا عده كيما نقولوا وصفات في هذا الفيديو. وما تنسونيش الشيرات بالاشتراك واللايك والتعليقات، وما تبخلونيش الشيرات، وربي يشد لكم فيما تسعاو ان شاء الله. شوفوا الياغورت شيرات راح يخرج لكم ما شاء الله، تبعوا هذه الوصفة راح يخرج لكم ما شاء الله وناجح 1,000,000%. وهنا جيت نوري لكم الشيرات، شوفوا رحت لدارنا نغفر لهم شطاوني. شوفوا شي عطاوني، عطاوني هذاك الشحمه وذيك الجلدة اللي يديروا كما نقولوا حنا نديروا بها الحريره والشربه. شوفوا الشيرات الصورة تعبر. اعطوني رايكم الشيرات هادو كيف ندير بهم، نطيبهم ونسكت ولا نرجعهم لهم؟ والله يا الشيرات راني غير نخمم كيفاه ندير، راني نخمم كيفاه ندير. انا تاع نطيبهم ما جاتني ثقيلة، تاع نطيبهم مانيش قادرة نطيبهم الشيرات، جاتني ثقيلة باه نطيبهم. والله غير حشمت حتى راجلي ما قدرتش نقولو شطاوني، خزنتهم وسكت، ما قدرتش نقولو بلي طاوني كاع دارنا. شوفوا شطاوني الشيرات، شوف طيحوا بيا بزاف، رغم اني والله غير الحمد لله شاريه كما نقولوا، راجلي ما خلى عليا والو، بصح ما طيحوا بيا. وهنا رحت الشيرات نشارك معكم حشايه، بغيت ندير شوية اللحم في الكيكوطه الشيرات يطيب، والله يا الشيرات يطيب ما شاء الله. هنا ندير بارد في بارد شيرات، ندير اللحم شوية بصل شوية ثوم شوية حرور شوية راس الحانوت ومغارف زيت، وندير عليهم كاس ماء بارد، كاس ماء بارد، كلش في بارد في بارد. وانا les épices ما نبغيش ندير الحمار وكما نقولوا هذيك الصوالح هكا تاع الشاورما، هذوك les épices تاع الشاورما هكا. في جانب نبغي بنة اللحم تبقى كما نقولوا على طبيعتها، كما اللحم يطيب بنين كما نقولوا تحسي بنة اللحم. كما قلت لكم درت الحور راس الحانوت، الثوم، البصل، اللحم، ودرت لهم مغارف الزيت، ودرت كاس ماء، ونطيبوه الشيرات على نار قليله بالعلكيكوطه، خليه يطيب على نار قليله لمدة نص ساعة، نار قليله بزاف حتى الصفار كما نقولوا ما تبغيش تضر لك، تكون نار قليله. وندير من جهة واحدة اخرى ندير la purée، نغلي كما نقولوا البطاطا، كي طيب البطاطا هي سخونة نمرسها، ومن بعد كي نمرسها الشيرات ندير لها كما نقولوا نص كاس ماء اللي غلات فيه البطاطا، نص كاس ماء اللي غلات فيه البطاطا مع نص كاس حليب ثاني نغليه، نص كاس حليب نغليه، البطاطا تكون سخونة، الحليب يكون سخون، والماء تاع اللي غليت فيه البطاطا يكون سخون، ونديروا لها ثاني شوية حرور وحبات فرماج، ونديروا لها مغرف زبدة، ونطحنوها بال mixeur بال batteur عفوا شيرات، تضربوا البطاطا بال batteur راح تجيكم واحد la purée ما شاء الله عليها، تجي خير من تاع المحلات شيرات، راني نقولها ونعاودها، تجي خير من تاع المحلات، تنجم تضربوها كما نقولوا بال batteur باش تجي خير من تاع المحلات. وديروا لها كما قلت لكم الحليب والزيت، عفوا الحليب والفرماج والماء وشوية احرر. هاي وين la purée تاعنا الشيرات. وهذيك la sauce اللي جاية من فوق الشيرات، انا كي تقلى مع التالي اللحم، كي قلحت هذاك اللحم درت فنجان ماء في هذيك التقليه تاع اللحم، درت فنجان ماء وشوية حمار وشوية حرور، وخليته غلى شوية قد ما عقد، ودرتها فوق البطاطا. كي نقول لكم الصلصه الشيرات تجي ما شاء الله غير حمار والحرور، وتجي الصلصه ما شاء الله، تجي الصلصه ما شاء الله. نشريوها شيرات ما كاش راح تندموا فيها ثاني هذا. ونروحوا هنايا الوصفة تاع الياغورت. هنا الوصفة تاع الياغورت شيرات، هنا نص ريت الحليب درتها هنايا، ودرت لها 5 مغارف سكر، نص ريت الحليب مع 5 مغارف سكر. هاي وينه نص ريت الحليب مع 5 مغارف سكر. ومن جهة واحدة اخرى ثاني في porte-manger ولا باسينه ولا اي حاجة تبغيها، ديري نص ريت الحليب واحدة اخرى. هاي وينه نص ال deuxième تاع كما نقولوا ريت الحليب قسمتها، درت نص يغلي مع 5 مغارف سكر، ونص درتو هنايا. ندير له قوط ياغورت شيرات، ديروا قوط ياغورت وديروا l'arôme تاع الشوكولا ولا l'arôme اي حاجة تبغوها. انا هنا شاركت معكم الوصفة تاع الشوكولا، ديروا l'arôme تاع الشوكولا وديروا مغرف تاع اوبتيلا ولا ماكس ولا من ماركة الشوكولا الذايبه، راح تعطي لها طعم رائع. هذه اوبتيلا راح تعطي لها طعم هايل الشيرات، راح تعطي لها طعم. وخلطت هنا بالمغرف الشيرات ال batteur كنت مشلفاتو وما قدرتش، كنت عيانه شوية ما قدرتش تاع نهبط في الدروج في جال باه نعاود نجيبو كاع كينا، قلت خليني نخلط غير بالمغرف. هنا شوفوا الحليب تاع الشيرات كي بدا رايح يفيض، نحيه ونزيدو على ذاك الحليب البارد هكا ونخلط، نزيدو على الحليب ونبقى نخلط. شوفوا الشيرات هكا ونبقى نخلط، نزيدو كامل ونبقى نخلط. ومن بعد كاينه شميت ريحه الكاوكاو بدا كيما نقولوا يتحمص لي، عاودت رجعت نشوف الكاوكاو، ومن بعد نعاود نرجع لكم نكملوا الوصفة تاع الياغورت. ها وين الكاوكاو شيرات بدا يتحمص لي. الكاوكاو شيرات، اذا كما قلت لكم في الفيديوهات اللي فاتت، انا نخدم المشاريع، نخدم الكاوكاو، المايس، الكروكي. واذا بغيتوا اي وصفه تسترزقوا بها الشيرات ولا تعتمدوها لوليداتكم، خلوها لي غير في التعليقات، انا حنعطيكم وصفه كما نقولوا ناجحة مليار%. ووصفه انا نخدم بها، ماشي وصفه اللي نجيبها لك من اليوتيوب ولا تيك توك، وصفه نخدم لك انا نخدم بها وناجحة كما نقولوا ناجحة مليار%، وتقدري تعتمديها في مشاريع. الوصفات اللي نعطيها لك تقدري تعتمديها في مشاريعك وتنجحي فيها، parce que حنعطيكم وصفات كما نقولوا ما شاء الله عليها. وهنا شيرات الياغورت باه يتخلط لك مليح، ديريه في القرعة ومخضي شيرات، ماشي تخليه غير في ال bassine. انا بغا بالفويشيات والله ما يتمخض لك مليح، لازم ديريه هكايا في قرعه وتبقاي تمخضي فيه كما نقولوا بالمكونات كاع تتخلط لك مليح. وكي تروحي تشربي ما تسيبيش تكتلات فيه، ما تسيبيش هذاك الياغورت في تاع ياغورت ولا كاش لاغوم ولا سيبي كما نقولوا يتخلط مليح كي تخلطيه في القرعة. شوفوا حاله كوزينتي شيرات كيفاه رجعت لي، parce que خدمت فيها بزاف على الحشا، الياغورت، كاوكاو وحلوه السميد، خدمت فيها بزاف على ذاك ترونت لي الكوزين. وهاي وين حلوة السميد ثاني الشيرات، وكاوكاو كما الصوالح. يبقى لي دروك نعاود نرجع دوك الماعين كما قلت لكم. واللي تبغات اي وصفه تاع مشاريع كما قلت لكم شيرات، واللي بغات اي وصفه تاع مشاريع تخليها لي في التعليقات، وما تنسونيش شيرات ب les j'aime. درك بديت في الماعين الشيرات، اني نغسل في ماعيني ونرجع لموضوعنا تاع اللحم الشيرات. قلت لكم كما قلت لكم انا راني عارفه باللي هما ما يبغونيش وما يبغوليش الخير وما يبغوليش كما نقولوا يكرهوني، ما يبغوليش كامل الخير، بصح ما نبين لهمش. في جال وليد مالي ولداتولي، انا عارفه باللي ما ماشي حتعاود تحيا تولد لي خواهم واحد اخرين من دارا وجديد. انا ما ماشي راح تحيا لي وتولد لي خواهم منا وجديد، اما ماشي اني ساكته في جالهم هما ولا في جال كما نقولوا حشمانه منهم. صح الحشمة فيها، بصح ماشي اني حشمانه منهم، انا ني ساكته في وجه خاوتي، ونقول لهم عمري في حياتي ما خلفت ضربتي وحقي دايما نسمح فيه، لكن الانسان اللي يغلط معايا ويدير لي شي حاجة ولا ياذيني ولا يغبني، يجي نهار ونخلفها ربي بالثانية والمثنيه، وحقي jamais يضيع مع ربي سبحانه، وانا حقي والله ما نسمح فيه، وحسبي الله ونعم الوكيل. وكما طيحوا بيا يجي ربي النهار ونخلفها ويطيح بيهم ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي. كما طيحوا بيا يجي نهار ونخلفها لهم ربي ويطيح بهم ان شاء الله. وشوفوا شريت هنايا راني كملت كاع ماعيني، وراني كما نقولوا كما نمسح مسحه خفيفة. والشيرات باه تبقى كوزينتك دايما نقية ودير كما متحوفه، كل يوم فوتي عليها كتانه في ال faïence في الفرن، كل يوم فوتي كتانه باه ما يقواش عليك الشغل. ماشي اليوم ما تمسحيش، اليوم غدا ما تمسحيش، ما غدا ما تمسحيش، ومن بعد كي تروحي تمسحي، ومن بعد كينا نهار تروحي تقعدي ساعة انت في الكوزينة وانت ترغوي وانت تحكي وتحوسي على المنظفه وتحوسي. بصح والله شيرات كي تمسحي كل يوم تحوسي على المنظف ولا على كل يوم مسحي مسحه خفيفة. وبالعكس نهار اللي تكوني تخدمي وتمسحي كل يوم مسحه خفيفة، بالخف تكملي، بالخف تكملي، parce que ما يكونش كيما نقولوا شاد الوسخ بزاف، مسحه خفيفة وانت كملتي. شوفوا الشيرات اني كملت كاع. والشيرات خلوا لي كما قلت لكم في التعليقات واش رايكم هذاك اللحم، نرجعوا لهم نردوا لهم كيفاه نديروا ذاك اللحم نطيبو. انا في قلبي والله ماني قادرة نطيبو وما نقدرش ناكلو، ما نقدرش ناكلو. شوفوا الشيرات حتى لي كيفاه رجعت لي كوزينتي. شوفوا هنا الشيرات الفرن هذا دائما ندير له الكولا فيك البلاصة، بصح تتنحى وتشد لي الوسخ، ندير الكولا تتنحى، ندير الكولا تتنحى وراهي تشد لي الوسخ بزاف. شوفوا الشيرات كوزينتي.